مرحبا. سبق وذكرت بفيديوهات سابقة إنه ستار أكاديمي راجع. صحيح راجع، بس عبالي وضح كم شغلة. ستار أكاديمي راجع بس مش بهالسرعة. يعني كل الناس اللي عم بتنزل بوستات على تيك توك وعلى وسائل التواصل الاجتماعي الباقية إنها انقبلت بالبرنامج، يا جماعة ال casting بعد ما انعمل، كيف انقبلتوا؟ خفوا علينا شوي وطولوا بالكن لأنه ال casting قريبا. بعده البرنامج طور التحضير وبعدهم عم بيجتمعوا ليتفقوا على التفاصيل، يعني القصة بعدها فكرة. وبفيديو تاني رح احكي شوي عن رولا سعد والبرامج يلي عملتها، من ستار اكاديمي لسبلاش ل Take Me Out، كل الافكار المجنونة ويلي سبقت عصرها بوقتها. مثل ما دايما بقول، كيف صار هيك؟ خلينا نشوف. رابح واحد، انتو بتقرروا. طالع إشاعة إنه برنامج ستار أكاديمي بلبنان حيرجع. تعليقك إيه أو لا؟ الناس كلها محتارة، دقوا لل LBC ودقوا لهيلدا خليفة ودقوا لكل، ودقونا على ال social media والعانة بالبرنامج. غاب 6 سنين أو يمكن أقل أو أكثر شوي، وبعده لهلا ترند. في سر بهالبرنامج بدنا إياه يرجع. ممكن ناخذ منك جواب أو لا؟ ما بعرف. أنا فيني أقول لك إنه إن شاء الله يرجع، صدقني ما معي علم خبر، مثل ما أنتم عم تسمعوا إشاعات أنا عم بسمعها، وكل يعني اليوم ما في حدا إذا ما سألني هيدا السؤال، وإن شاء الله يرجع، وأنا أكيد إذا رجع بتمنى أكون فيه.